25 سنة أشتغل محل حلاقة رجالي، لأن هذه هوايتي إنه أشتغل محل حلاقة رجالي. أنا حبيت يعني أكسر إنه هذه العادات والتقاليد اللي تمنع محاربتنا، وعملت في هذا المجال. يعني هي ماكو فرصة تعمل من كوظيفة أو فد شيء، بس وأني هاي المهنة أني أحبها، لهالسبب يعني اتجهت لها. أستاذي اللي صاحب المحل أستاذ سالم هو اللي دربني، هو اللي علمني. حاليا أنا يعني أعمل 200 يوم أفتح محل خاص بي.